البطانية ام النمر. ان شاء الله يصير عندكم انزلاق بالاصعوص، ولا تقدرون توقفون ولا تقعدون، ويوصفوا لكم طبيب بالطابق الخامس، والمصعد عطلان، وتصعدون 5 طوابق وابو ابوكم يتصمت بجاه الحبيب محمد. اي باي شلون برودة لا بالطوارئ، نزهت مكانك خالي على برودة. حجي جابك محروق ما ادري ايش بيك وتلافيك ببطانيه. قد عشيرتك كود ملقلق وين محروق؟ انا قلت لهم محروق من الشمس، غطوني بالبطانيه وجابوني، مو بس انا محروق، العراق كله محترق من الشمس. ايه هاي شو تسوي حجي؟ صدقوا. شو تسوي حجي؟ وين ما تروح حارة. انت طبيب؟ اي طبيب. اخصائي؟ اخصائي. شو بعدك زعطوط؟ رحم الله والديك. شكلك ما سيستر. رحم الله والديك حجي. روح صح لي طبيب كبير احكي وياه ملقلق. هسه حجي غير يقول لي ايش بيك؟ اريد ابره مال حر. ابره مال حر؟ كبسول. نوبه كبسول. شراب. مغذي. شنو مغذي؟ تحميله. اي بس. ملقلق. يعني شو تريد اكتب لك شريط سبلت كنتوري؟ والله يا الله. دكتور امير حبيبي بدون زحمة للطوارئ عندنا حاله. لا يا ولد سير النعال. لقوا لهم عفوا وراحوا. ان شاء الله تروحون يوم الجمعة سوق الغزل وتشترون كلب مدنفش ما زينة بس بيه جرب، ويعديكم وتظلون تحكون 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 لحد ما يطلع الرصيد بجاه الحبيب محمد. ها دكتور حبيبي ايش عندك؟ يا دكتور لك انت الاخ. حجي ايش عندك؟ انت بنجلاديش؟ لا حجي انا طبيب. ايش عندك؟ ورد لهم بالطوارئ. حجي شنو انت عندك ضغط؟ راح تخطبني؟ حجي دا فحصك، عندك ضغط؟ لا. سكر؟ لا. فقرات؟ حجي ايش بيك؟ دا تقول لا دا تتقيأ. عندنا بالطوارئ على مود البرودة. حجي ما يصير تنام بالطوارئ الا عندك اوراق رسمية. لك من اي رسمية امك؟ هذا شو؟ لك يجيبون لي حكاية، لك انت امك اسمها رسمية؟ حجي عيب. الرسمية. حجي عيب. رسمية. حجي العالم. امك رسمية. حجي عيب. امه رسمية. من هاي رسمية حجي؟ الاوراق ايش فيك ملقلق؟ استغفر الله العظيم. وردنا بالطوارئ على مود البرودة. حجي ما يصير روح نام ببيتكم. ما عندي بيت بس غرفة. الله كريم حجي ما يخالف، نام بالغرفة مالتك. ما بيها كهرباء بس امبير. حجي شغل مبردة عليها ونام. المبردة ما بيها بس حلفة وحدة. حجي شغل بنكة عليها والله كريم. البنكة ما بيها بس ريشة وحدة وتوسوس. استغفر الله العظيم. حجي شغل. ويص ويص. حجي شغل. ويص. حجي شغل. ويص. حجي ايش بيك حجي؟ شفت شلون ضجت من صوت البنكة؟ عوف البنكة وعوف الغرفة نام بالسطح. لك ملقلق اخاف انام بالسطح. ليش تخاف؟ يجي الحرامي فوق البنكة اللي توسوس. حجي ايش بيك؟ انت الحرامي اذا يجي يسمع صوت البنكة مالتك يشد لك سبلت ويروح. هاي بعدك ما مخلص الحالة؟ يا معود خبرني تشوفه ايش بيه؟ انا اعرف شنو علته. حجي عيب. انزع انزع. عيب عيب. حجي حارة. انزع حجي. ايش دعوة هالقد؟ ما تقول لي هاي مو حارة. ادري بيها حارة، تنزع تصير باردة. صدق كذب. ها شنو حجي؟ ها منو ملبسك هيك؟ وما عندي كنتر علق الملابس كل هذا. انزع انزع. هاي شنو النوب حجي؟ ها منو ملبسك هيك؟ ونزلت تخاف علي من البرد استبرد. تنزع يا حجي تنزع. ايش دعوة هالقد؟ ما تقول لي. عيب من العالم. انزع البنطلون همينه. فوق فوق. وحده وحده تعال على الحج. بنطلون حجي. انزع البنطلون. عيب. لا البنطلون. كذي. انزع حجي. انزع. هاي شنو حجي ايش لابس؟ over. مين لك هذا ال over؟ هذا نفسه جابت لي هذه بعيد الحب. هسه حجي زين. ما الرسم. حجي مرتاح هسه انت؟ باردة. اي الحمد لله. الشيء. الحمد لله. باردة غطوني. حجي غير خلاص. باردة. حجي الشيء الشيء. بس حجي بس. باردة. ال over مال نفسنا يشق. هسه شو نسوي له؟ يلا عمي بسرعة خل نروح نلحق على ذول بالثلاجه. هذول خمسة الجثث؟ إيه. لك ليش تكذبون تقولوا خمسة؟ حجي هم خمسة. لك بعيني شفتهم 20 واحد ميت. حجي لا بس 5. شوف بلقلق، انتم مو عليكم عتب، لا انتم والحكومة. حجي. لكم 1000 شهيد بالكرادة، انتم بس 185 عليكم. اصعد اصعد. هسه شو تحس؟ حارة. يابو. اصعد. يابو. بس البطانية ام النمر. هاك هاي بطانيتك. لا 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 والديكم يابا.